السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. حب في زمن النظام ويا البارت الثاني عشر. ركبت السيارة وهو خلى ايده ورا ظهري. الطريق كله ساكت، ما حكى شي، بس يدخن بجيجاته رجل على رجل، وانا افكر وين راح ياخذني وداير وجهي على الجامع. وصلنا للكورنيش على شط العرب، نزلنا لشيراتون، ارقى فندق بالبصر، ما حد يدخله بس المسؤولين والاغنياء بي. حديقة كبيرة وقاعة اعراس ومطعم وفندق. نزلنا وكان بيد رائد علاقة، انا استغربت منها. دخلنا لشيراتون، الناس اللي بي اشكال اللبس والأناقة مبين عليهم العز، وأنا استحيت من روحي، وجهي أصفر وعيوني حمر من البشي ولبسي عادي. وقفنا بالريسبشن ووقفني على جهة وقال لي انتظري شوية. حكى وياهم وشوية اجا يمي قال لي هاي المفاتيح مالت الغرفة، وهذا الولد سيوديش للغرفة، وهاي العلاقة بيها ملابس أريدش تلبسيها. وأنا شوية أكمل إجراءات وأصعد. صعدت وأنا متفاجئ من الموقف، كنت متوقع عازمني على العشاء، ما توقعت هذا الشي رايدة بهالسرعة. دخلت الغرفة، كانت كلش حلوة، صالة صغيرة وحمام وغرفة نوم. فتحت العلاقة، كان بيها بدلة نوم لونها أبيض وبيها روب أبو ريش، شريط دوا ما عرفت شنو وليش، بس قلت اكيد هذا مانع الحمل. احتاريت شلون البسه. لا بذيك اللحظة كأنما اول مرة اتزوج، قلت خلي البسها لا يصعد ويشوفني ما لبستها، اخاف منه. رحت للحمام وغسلت وجهي وبدلت، فتحت جنطتي وكنت دائما اخلي بيها مكياج والعطر مالتي، خليت مكياج غليل ورشيت عطر. فتحت شعري، اندق الباب الغرفة، فتحت الباب الرائد بس دخل قال لي اخذتي حباية؟ قلت له لا. قال لي شربي. ليش بدون ليش؟ شربتها وشالني واخذني للغرفة وكمل شغلته، وقام ونام على ظهره وجاب باكيت الجقاية وظل يدخن. قمت أسبح هو وراي، دخل الحمام وقاور يصعدوله عشاء وتعشينا. هو كله عالصامت، لا أنا أحكي ولا هو بس كان يباوع على عيني، ما شالها من عليه. ومشغل التلفزيون وأنا كتر على شاباية، صفنة تجيبني وصفنة توديني، والأكثر صفنت على شريط الدواء. شوية وندار على رائد سمعي زين، راح احكي اريدك تسمعيني زين وتخلين كلامي ببالك. انا تزوجتش على مود الفراش وبس، وخلفه ما اريد. افتهمتي؟ انا حاليا دوامي بغداد، كل اسبوعين اجي للبصرة 3 ايام. بهاي الايام اريدك بيها عروسة تهتمين بنفسك وهندامك. اريد مكياج ولبس وعطرك من باب الحوش اشمه. ايش ما اقلش تقولين صار، ما تناقشين ولا من حقك تسألين اي سؤال. يعني اريدك خرسة والابتسامة تارسة وجهك، مو بوسمة وجنك بومة. هذا البوس ما اريده، انا بس اهز براسي. شوف اشتريت بيت إلنا قبل لا اجي ادز السايق ابو عبد الله لبيتكم. تروحين للبيت وتودين اشيائك وملابسك وترتيباتك، وترتبين البيت هو مأثث وكامل، واي نقص بي توصين ابو عبد الله هو يجيبه. وحتى مسواق وصيه هو يجيب لك. كلامي واضح؟ هزيت براسي ايه. اجا نام يمي وانطاني ظهره، كل دموعي تنزل من عيني، واقول داخل نفسي هذا اللي حبيته رايدني بس اللي رغباته مو حبا بيه. وكنت متوقعه بحب. الله أعلم إيش كم وحدة قبلي سواها. اللي سواه بي هنقتني العظام من البكي وحس بيه. هو اجى اندن علي وخلى ايده جوا راسي وحضني ومسح دموعي بس ما حكى شي. اوف حضني، حسيت بيه الدفو والحنان والراحة وكل شي ما حسيت إله. صار الفجر، قعدني وهم أخذ حاجته وراح وسبح وبدل، وقال لي أنا رايح لبغداد، انتي ظلي نايمة وأنا راح أوصل أبو عبد الله يجي عليش بالعشرة يوديك لأهلك، واي شي تحتاجينه ابو عبد الله موجود. وراح. انا هم نمت، كنت نعسانه كلش، وقعدت ب9:30 على دقة الباب جايبيلي ريوق، وتريقت وبدلت ونزلت جوا. لقيت ابو عبد الله، سلمت عليه ووصلني للبيت. دخلت للبيت وتلقتني امي وبكت وانا هم بكيت. اشوف اخواني حاطين ايدهم على راسهم من اللي صار وعيونهم حمر. شافوا اختهم وعرضهم خذوها من قدامهم، بس هم ما قدروا يسوون شي. مثل المربطين حبال، صعب عليهم الموضوع. اختهم تتزوج غصب بدون ما يعرفون، وقاعدين الارض رؤوسهم بالقاع. قعدت يمهم شوفوني انا زينة والله، وهو اخذني بالحلال وانا مو بنية. هم كنت متزوجة قبل ما يا بعد عمري، لا تنقهرون وتنهضمون بروحكم. مصطفى ولج خداج غصب ومستصغرنا قال لا اب ولا سند اله. اخوانها شحدهم يفكون حلقهم ياهو يجي يهددنا بخوالي وتريديني ما انقهر وما اضوج. ولك انتي عرضنا وشرفنا، ما جايبيك من الشارع. مصطفى اخويا بالحلال، انا باعتبار متزوجة ولك ما متزوجة، ما اخذك يقضي
وياك وقت لو محتوج زوجة كان اجاك من الباب وجاب اهله وليش يستنكف منك ماخذك بس وتقولي الزوجة يا زوجة تتغشمرين علينا على اليمن. حسبي الله ونعم الوكيل إله يوم واخذ حقي منه ومن عرضه الكلب الحقير النذر. مرتضى ما حكى شي بس مدنق. يوم كامل مر علينا وهم على هذا الحال وألف حسرة بقلوبهم وأنا أباوع لهم يكسرون القلب وأموت قهر عليها وألوم بنفسي وأقول لو ظالة عند علي متحمل ضيمه لو ولا أخلي إخواني بهيج موقف. ثاني يوم إجا أبو عبد الله ويا موظفين من البريد على مود يشدونه تليفون لأن رائد موصي وانطاني رقم تليفونه وقال لي يمتى ما تحتاجيني اتصلي. خابر علي رائد بس مجرد سلام. مرت اسبوعين وبهالاسبوعين رحت ويا فاطمة للسوق حتى نروح للعشاء. اشتريت جهاز عرسي وذهب وامي تقبلت الموضوع ودخلت للامر الواقع بس اخواني بعدهم حاقدين ورافضين الموضوع. خابر ابو عبد الله وقال لي حضر روحك راح اجي عليك العصر اخذك للبيت تودين اغراضك لان باشر النقيب جاي للبصرة.